إذا ردت الآن ترسم لوحة للإمام الحسين عليه السلام، أي لقطة تختار لتجسيد وجه الحسين عليه السلام؟ يعني تعابير وجهه وهو يرفض البيعة، وهو يحتضن عبد الله الرضيع عليه السلام، أم وهو حامل سيفه ويواجه جيش الظلمة، جيش يزيد؟ لأن الإمام الحسين عليه السلام هو ضحى من أجل رفض للبيعة. لأن هو قضية الإمام الحسين قضية عظيمة، هو أجل إصلاح دين جده محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فهاي الصورة دائما أجسدها باللوحات. أما قصة لوحة عبد الله الرضيع فهي صعبة جدا. شنو الصعوبة اللي بيها؟ صعوبة لأن طفل رضيع مرفوع راسه على الرمح، رسمتها وتأثرت بها جدا، يعني ما تحمل رؤيتها. ولكن أنا حبا بهذا البيت الطاهر هم اعطوني اسم الشجاعة في سبيل أرسم هاي اللوحة، فقدرت يعني ضايقت نفسي وهذا اسمه وضغطت على نفسي في سبيل أسوي مجسد هاي اللوحة. فهي صعبة، حيل صعبة اللوحة مال عبد الله الرضيع.